Yo السلام عليكم، وكالعادة يوم جديد فيديو جديد. بصح النهار تاع اليوم ماشي كيما الاخرين. البارح كنت قاعد في امان ربي وفجأة عيط لي صاحبي قال لي غدوة رايحين لاوروبا بارك مع l'école. يا الفرحة اللي فرحتها باش ندير لكم فيديو اكثر من الفرحة اللي فرحتها باش نروح لاوروبا بارك en personne. ما تسقسونيش علاش حطيت en personne، انا بديت ما على باليش واش محلها من الاعراب. المهم راني كالعادة متمرقاد تيكون كحل راعي رسمي للرقاد. ندير حوايجي ونرجع لكم. رجعت هاوليكم ال train، راني في la gare دوك نطلعوا. او déjà مصورين اوروبا بارك هادي عم مصورينها درك. كي نوصل نعاودو نرجعو. Yo وصلنا لاوروبا بارك، دوك نشوفوا الدعوة كيفاش لداخل. مازلت حاير كيفاش راني في هذه البلاصة. المهم من بعد نتلاقاو كالعادة من البكري وانا نقول لكم من بعد نتلاقاو، بصح من بعد نتلاقاو تاع الصح. هيا من بعد. ويا جدكم شحال طويل. سيلفي. اللي يقول لي في les commentaires راه كبيرة ونبلوكيها، انا بلوكيه ما فيهاش. يا شحال حلوة كي تلعب تقول طفله صغيرة، شغل تقفز دير واش تحب normal، شغل واحد ما يشوف معاك. والله fort بزاف. سردين 50000 50000. اي اروح شوف اروح. عندك هذا، عندك شوف هذا 25000، هذا 50000، هذا يا واحد البنه خليك 75000 الكيلو شوية غالي. هذا يا ربي نسيت واش اسمه بصح ثاني بنين. يا واحد السلعة، يا شوف واحد السلعة ادي وما تندمش، والله سلعه حلوة. نعم انها المخدرات. مزروبه زدكم مزروب. Peace. يا جدكم هذه خرجت لي قلبي تاع الصح. اذا قلت لكم ما خفت راني نكذب، والله كذاب اللي يقول لكم ما خفت. انا في ال train وقاعد غير نخمم، يا ربي يتكسر، ايه يا ربي ما يتكسرش، يا ربي ما يتكسرش، اذا تكسر يا منعاس. المهم دوك وين نروحوا الله ما على بالي، نكملوا نحوسوا هذا مكان. يا وتربحوا الشعر دايرين لنا حيوانات اصطناعيه، تقول jamais شفنا حيوانات يا الرب العالي. انا كرهت، سانتحر وستندمون، سانتحر. يعجبوني هذوك تاع الفيسبوك اللي يقول لك سانتحر وستندمون، ما على باليش كيفاش. يا روح انتحر وهنينا. ياه. زعما هذوك ما جاوش قمار، واش ندير فيهم؟ نفيطهم. واش مازال ندورو درك؟ normalement درنا اوروبا بارك كاملة، والله ما على بالي وين نروح، قتلتني السخانه كالعادة. واش مازال؟ لقيتها. لكم خوتي، بدينا في الصيف بدينا في الشتاء. المهم انا نروح نتخبى في كاش بلاصة ونكملوا نحكيو. الشتاء راهي تصب، الكاميرا في الزيت confirmé. يو راني رجعت لكم كما قلت لكم في الاول تاع la vidéo، ومن بعد نرجع لكم. هاني رجعت لكم درك عادة. المهم هكذا رانا وصلنا la fin تاع la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. اذا عجبتكم bien sûr ما تنساوش j'aime، و surtout تدخلوا الانستغرام، اكدوا لي على هذه. ايا فرحوني كما فرحتوني في اليوتيوب، زيدوا دخلوا الانستغرام وكليكيو abonner، هذا ما كان هكذا باش انا نفرح ونزيد ندير لكم فيديوهات خلاف. واش حبيت نقول لكم، هذا ما كان. ايا تهلاو في روحكم كالعادة، سلام. تدخلوا الانستغرام ما تنساوش، سلام.